السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم من جديد في قناة فن الصيد. اليوم نتحدث عن الماعز البري، وبالأخص المتواجد في قارة استراليا. الماعز البري هو نوع من الماعز الذي يوجد في البرية، وقد تم إدخاله إلى استراليا في القرن التاسع عشر. في هذا الفيديو سنستعرض تاريخ الماعز البري في استراليا وموطنه وأثره على البيئة. تم إدخال الماعز البري إلى استراليا في القرن التاسع عشر، عندما قام المستوطنون الأوروبيون بإدخالهم كحيوانات مزرعة مستأنسة. ومع مرور الوقت هرب بعض الماعز من المزارع وبدأوا يعيشون في البرية ويتكاثروا. في البداية كان عدد الماعز البرية قليلا، ولكن مع مرور الوقت بدأ عددهم في الازدياد. يوجد الماعز البري في استراليا في العديد من المناطق. ينتشر الماعز البري في الغرب الأوسط لاستراليا، حيث يتواجد في المناطق الصخرية والجبلية، ويتواجد في الشمال لاستراليا، حيث يتواجد في المناطق الاستوائية والشبه استوائية. ويوجد أيضا في شرق استراليا، حيث يتواجد في المناطق الساحلية والجبلية. إن للماعز البري أثره على البيئة الأسترالية. بعض الأثر هو إيجابي، بينما البعض الآخر هو سلبي. فإنه يؤثر على النباتات الأسترالية، حيث يقوم بقطع الأشجار والشجيرات الصغيرة. ويؤثر على الحيوانات الأسترالية، حيث يقوم بالتنافس معها على الغذاء والماء. يتسبب التواجد الكبير للماعز البري في منافسة شديدة على الموارد الطبيعية مع الحيوانات البرية الأصلية، مثل الكنغر والوعل والطيور البرية. هذا التنافس يؤدي إلى نقص الغذاء والمياه وتدهور البيئة. ويؤثر أيضا على التربة الأسترالية، حيث يقوم بتدمير التربة والتحول دون نمو النباتات. نظرا لعادات التغذية الخاصة بالماعز البري، فإنها قد تسبب تدهورا في جودة التربة وانتشار الأعشاب الضارة، مما يؤثر سلبا على النباتات الأصلية الأخرى. يعتبر الماعز البري حاملا للعديد من الأمراض التي يمكن نقلها إلى الحيوانات البرية الأخرى، وبالتالي يمكن أن يؤثر على صحة الحياة البرية. تؤدي عادات الرعي الزائدة للماعز البري إلى تدهور النظام البيئي الطبيعي، مما يؤثر على التنوع البيولوجي والتوازن البيئي. لذلك تقوم الحكومة الأسترالية وجهات الحفاظ على البيئة بجهود للحفاظ على الماعز البري، وفي نفس الوقت تبذل جهود مكثفة للحد من الأضرار الناتجة عن زيادة أعداد الماعز البري. فإنها تتبنى برامج لصيد الماعز البري بطرق محكمة للحد من تأثيرها السلبي على البيئة، وتنفذ برامج للتحكم في تكاثر الماعز البري للحد من زيادة عددها في البراري. وتشجع الجهات المعنية على استخدام الماعز البري بطرق تربية مستدامة لتقليل تأثيرها البيئي. فإنها تقوم بتطوير برامج الحفاظ على الماعز البري، وتقوم بإنشاء محميات للماعز البري. باختصار، تعتبر مشكلة الماعز البري في استراليا تحديا بيئيا كبيرا، يتطلب تدابير فعالة للحد من تأثيرها السلبي على البيئة والحياة البرية.